السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم غنقدم معكم حلوة من حلويات العيد بريستيج، كتجي غزاله وفقط 250 غرام ديال الكاوكاو كنخرجوا كمية كبيرة ديال الحلوة. خليكم معايا باش تعرفوا المقادير وطريقه التحضير. كنحتاجوا 250 غرام ديال الكاوكاو، كنزيدوها معلقه ديال الزيت، كنخلطوها مزيان حتى كيدخل فيها داك الزيت، وكنديروها في الفران تحمر. ملي كتحمر كنحطوها في واحد ال hachoir وكنبداو نطحنو، غير كنهرمشوه. ومن بعد ما كنساليو الطحين ديال الكاوكاو ديالنا كامل كنبقاو مستمرين بحال هكا. كتجي حلوة رائعة بلا فران، باردة. كنطحنوا البسكوي ديالنا حتى هو، كنحتاجو هنايا 250 غرام ديال البسكوي. كنبداو نخلطوا الكاوكاو والبسكوي في واحد الزلافه، وكنشدوا الشكلاط ابيض دايب، وكنزيدوا عليه واحد معلقه ديال القهوة سريعة الذوبان، وكنبداو نخلطوه مزيان حتى كنحصلوا على واحد القوام بحال هكا متجانس. كنبداو نديرو في les moules ديال السيليكون. من بعد ما كنعمروهم كاملين كنديروهم في فريغو باش كيبردوا، كيعطيونا داك الشكل اللي بغينا، اي شكل بغيتو. انا درت الشكل الورده. كتبداو تدقوهم بحال هكا. من بعد كندوزو للشكل الثاني، كنخلطوا البسكوي والكاوكاو، كنزيدو عليهم معلقه ديال القرفه، وكنزيدو كنبداو نخلطو بالعسل، كاس ديال العسل. كنبداو نخلطو كلشي العناصر حتى كتجمع لينا مزيان. ملي كتجمع كتولي على شكل كره، كنبداو نكوروها ونديروها في كويغطات. ملي كنديروها في الكويغطات كنكملو كنبداو نديرو معلقه ديال الشكلاط noir. الا بغيتو ديروا حتى الشكلاط blanc، الشكلاط الاسود. ومن بعد كديروا رشه ديال ال vermicelle. كيجي شكيل ساهل بسيط. هاد الحلويات دغيا كتوجد وساهله، والمنظر ديالها كيجي يا سلام، وحتى المذاق. من بعد ما كنساليو كندخلوهم الثلاجة يبردوا، كنجبدوا الشكل ديالنا من فريكو كنديموليوه. بغيتو تخليوه هكا كتخليوه، بغيتو تزوقوه انا غنزوقو بخطوط ديال ال chocolat noir بحال هكا. بغيتو تزوقوه باي شكل بغيتو زوقوه، وكندخلوه للثلاجه يرتاح. من بعد العجين اللي شاط لينا كنفردوها بين جوج بلاستيكات وكندلكوها مزيان، وكنقادو على شكل مستطيل يكون مقاد، وتكون غليظة شوية ما تكونش رقيقه. كنشدو ال chocolat noir كنسرحو عليها من الفوق وكنخليوها تبرد. ملي كتبرد كنقلبوها وكنديرو عاوتاني ال chocolat noir من الجهة الاخرى بلا ما ندخلوها الثلاجة، كنخليوها تبرد غير في بلاصة فين خدمناها. وكنديرو خطوط من ال chocolat blanc. هذه الشكل ديال الرخامه ساهله جدا. كتبداو ديروا بحال هكا خطوط بالموس على شكل ملفي، ومن بعد كتخليوها تبرد غير في البلاصة اللي نتوما خادمينها فيها بلا ما تدخلوها المجمد. عاوتاني الشكل الثاني كنشدو الكاوكاو اللي شاط لينا بلا بسكوي، وكنخلطوه مع شوية ديال الكراميل، وكنديرو به بحال هكا، كنديرو به بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا مستطيل بحال هكا. كنديرو فيه بحال هذا الخط وكنعمروه ب chocolat blanc. ملي كنعمروه بحال هكا كنضربوه شوية باش كتقاد لينا داك ال chocolat blanc، وكنديرو خطوط ديال ال chocolat noir بحال هكا. كيجي الشكل ديالها زوين بزاف وراقي. هذا الشكل هذا راقي. الا عندكم حتى اللوز كتستعملوا حتى العقدات اللوز. انا استعملت غير الكاوكاو. هذاك الشيء اللي شاط ليا من العجين ديال الكاوكاو والكراميل كنطلقوه هنايا بين جوج بلاستيكات، وكندير ليه chocolat blanc. دابا غنديروا الرخامه بالشكلاط ابيض، وكتجي زوينة بالنكهه ديال الكراميل. من بعد ما كتبرد لينا كنقلبوه للجهة الاخرى. هذه من بعد ما خرجت الرخامه من الثلاجة كتكون بردات ليا، كنقطعها على شكل معينات بحال هكا، وكنديرها في كويغطات وبالصحه والراحة. وكنبقاو مستمرين بحال هكا حتى كنكملوا كلشي. كنشدو من بعد ما كتكون بردات لينا الجهة الاخرى كنقلبوها وكنزوقوها ب chocolat noir وكنخليوها تبرد. هاد الشكل هذا من بعد ما كيبرد لينا كيجي بحال هكا غزال. داكشي ساهل جدا وما كيحتاجش المقادير بزاف. هنا عاوتاني الرخامه البيضاء كنقطعها، قطعتها غير على شكل مربعات. بحال هكا. وكيكون هذا هو البلاطو ديالنا، الشكل النهائي ديالو. كتجي الحلوة ديالنا غزاله وكتوجد دغيا بلا فران بلا حتى شي حاجة، وغير 250 غرام ديال الكاوكاو كتحضري احسن ما يكون في المذاق، كتجي بنينه. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تشاركوا في القناة وديروا لي j'aime وشي تعليق زوين وتبارطاجيو مع الناس اللي عزاز عليكم. وعواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد.